بسم الله والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. تحل علينا نعمته وبركته ورحمته من الآن وإلى أبد الآبدين كلها آمين. الإصحاح السابع من إنجيل معلمنا يوحنا عدد 37. بركاته على جميعنا آمين. وفي اليوم الأخير العظيم من العيد وقف يسوع ونادى قائلا: إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. من آن بان بي كما قال الكتاب: تجري من بطنه أنهار ماء حي. قال هذا عن الروح الذي كان المؤمنون به مزمعين أن يقبلوه، لأن الروح القدس لم يكن قد أعطي بعد، لأن يسوع لم يكن قد مجد بعد. فكثيرون من الجمع لما سمعوا هذا الكلام قالوا: هذا بالحقيقة هو النبي. آخرون قالوا: هذا هو المسيح. وآخرون قالوا: ألعل المسيح من الجليل يأتي؟ ألم يقل الكتاب إنه من نسل داود ومن بيت لحم القرية التي كان داود فيها يأتي المسيح؟ فحدث انشقاق في الجمع لسببه، وكان قوم منهم يريدون أن يمسكوه، ولكن لم يلقي أحد عليه الأيادي. والمجد لله دائما أبديا آمين. كل سنة وانتم طيبين يا أبهات، تعيشوا كل سنة. النهاردة الكنيسة بتحتفل بعيد حلول الروح القدس، عيد العنصرة. والنهاردة فرحتنا أكتر وأكتر بوجود معانا صاحب النيافة الحبر الجليل سيدنا الأنبا ميشائيل، أسقف دير الأنبا أنطونيوس في ألمانيا والكنائس اللي تبع حواليها. بيشرفنا وبيباركنا النهاردة، وكنت أتمنى إن هو اللي يكلمنا، لكن هو من اتضاعه مرضيش. ربنا يدينا نعمة ونتكلم مع بعض في موضوع اسمه امتلئوا بالروح. الجزء اللي احنا قريناه مع بعض في إنجيل يوحنا إصحاح 7 بيحكي عن موقف عمله رب المجد يسوع في عيد عند اليهود اسمه عيد المظال. انتوا عارفين ان اليهود لما تذمروا على ربنا وعلى موسى توههم في البرية مدة 40 سنة. ربنا علشان ما ينسهمش الحكاية دهيت عمل لهم عيد اسمه عيد المظال. كل واحد يسيب بيته ويسيب مكانه ويطلع في الجبل يقعد في مظلة لمدة 8 أيام. كل يوم رئيس الكهنة ياخد قدرة من الذهب يروح يملاها من سلوام، بركة سلوام، ويجي يكبها على المذبح، ويفتكروا ان هم تاهوا 40 سنة وكانت بتجيلهم المية عن طريق الصخرة. الكتاب المقدس بيحكي ان في اليوم الاخير يسموه اليوم العظيم من العيد. وبعد ما رئيس الكهنة جاب المية من بركة سلوام وحطها عند المذبح قصاد كل الناس، وقف رب المجد يسوع يعلن ذاته للبشرية كلها. قال لهم ايه؟ قال لهم: إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. عايز يفكرهم إن هو الصخرة
التي كانت تذبحهم، وكانت الصخرة هي المسيح. وبعدين ابتدى يديهم فكرة عن حلول الروح القدس. يقول لهم: من آمن بي كما قال الكتاب تجري من بطنه أنهار ماء حي. قال هذا عن الروح الذي كان المؤمنون به مزمعين أن يقبلوه، لأن الروح القدس لم يكن قد أعطي بعد، لأن يسوع لم يكن قد مجد بعد. أكملنا لسه عملية الصلب، عملية الموت، عملية القيامة، عملية الصعود لسه ما تمتش، فالروح القدس لسه ما نزلش. لكن هو عايز يقول إن الإنسان اللي هيؤمن بيه، من يؤمن بيه كما قال الكتاب تخرج من بطنه أنهار ماء حي. قال هذا عن الروح القدس. انسكاب الروح القدس على التلاميذ يوم 50 في العلية انسكاب فوق الرائع. الكنيسة بتسميه يوم عيد ميلاد الكنيسة، لأن الكنيسة كلها اتولدت في اليوم دوت ولادة جديدة. المسيح عمال يتكلم عن الروح القدس، والروح القدس لسه ما جاش، بس هي دي الفرصة الأخيرة إن هو يتكلم فيها عن الروح القدس قصاد التلاميذ. وبعد ما قام من بين الأموات وأبعد قبل الصعود على طول يقول لهم: لا تبرحوا أورشليم إلى أن تلبسوا قوة من الأعالي. أنا مش عايزكم تتحركوا، عايزكم تقعدوا في حياة صلاة وصمت وهدوء وتأمل لغاية لما تاخدوا الروح القدس. لما صعد رب المجد يسوع للسماء، معلمنا بطرس يبتدي يكتب ويقول لنا، يقول: فيسوع هذا أقام الله ونحن شهود لذلك، وإذ ارتفع بيمين الله وأخذ موعد الروح القدس سكب هذا الذي الآن أنتم تنظرون وتسمعونه. بيتكلم في العظة اللي آمن فيها 3000 واحد، ويقول لهم: لو سمحتم اللي انتوا شايفينه دوت مش التلاميذ في حالة من السكر، دي حالة انسكاب الروح القدس. طب ايه الدليل يا معلمنا بطرس ان هو دوت الروح القدس؟ الدليل يا أبهات واضح جدا، ان هم لما سمعوا الكلام بتاع معلمنا بطرس يقول الكتاب: نخسوا في قلوبهم وسألوا ماذا يفعلون. الروح القدس لما بيجي بيبكت على الخطية، يخلي الإنسان من جوه قلبه نفسه إن هو يوصل للنقاوة، نفسه إن هو يعيش في العشرة مع ربنا. سألوا معلمنا بطرس: طب نعمل إيه؟ قال لهم: توبوا وليعتمد كل واحد منكم على اسم يسوع المسيح لغفران الخطايا، فتقبلوا عطية الروح القدس. فتقبلوا عطية الروح القدس. من الأمور المهمة جدا جدا إن رب المجد يسوع مش جاي علشان يغفر لنا الخطية بتاعتنا وبس، ده هو لو هيغفرها كانت موضوع يبقى سهل، لكن هو جاي يغفر لنا الخطية وجاي يدينا الروح القدس، جاي يدينا الإنسان الجديد، جاي يدينا الخلقة الجديدة، جاي يدينا الولادة من السماء. ما هو ممكن الإنسان تتغفر له الخطية بتاعته ويقع مرة تانية، لكن لما سلم البشرية الروح القدس يقول كده هو في إنجيل معلمنا يوحنا إصحاح 20: ونفخ في وجه تلاميذه وقال لهم:
اقبلوا الروح القدس، من غفرتم لهم خطاياهم غفرت ومن أمسكتموها عليهم امسكت. وكأن الكنيسة ابتدت تمسك سلطان الربط والحل علشان تقدر تجدد البشرية مرة تانية. جميل ان رب المجد يسوع عارف ان البشرية ممكن تقع في الخطية. طب ما لو وقعت للخطية هيعمل لها ايه؟ يسلم الكنيسة الروح القدس عشان الروح القدس يبتدي هو اللي يبكت العالم كله على الخطية، وهو اللي يغسل الإنسان، وهو اللي يجدد الإنسان، وهو اللي يقدس الإنسان ويرجع الإنسان لحالته الأولانية. افرضوا احنا كلنا خدنا الروح القدس في المعمودية، بس بعديها الإنسان غلط وما كانش فيه سر التوبة والاعتراف، كان الإنسان إيه مسيره؟ طب ما كان برضه هيقع في الخطية ويقع تحت الدينونة، وإن هو مش هيخش السماء بعد كده. لكن جميل جدا إن الكنيسة تسلم، إن رب المجد يسوع يسلم الكنيسة سلطان الربط والحل، بحيث إن الكنيسة تقدر بعد كده هو إن هي تقوم بعملية التوبة والتقديس والغفران لكل إنسان. علشان كده هو معلمنا بطرس قال لهم عشان تقبلوا عطية الروح القدس لازم ان انتوا تتوبوا وتعتمدوا على اسم رب المجد يسوع. عملية التوبة عملية داخلية، لأن سكن الروح القدس على مستوى الداخل. واحد يقول طب أنا خدت الروح القدس يا أبونا بس أنا مش حاسس بيه. أقول لك يمكن أنت معطل عمل الروح القدس، يمكن أنت طافي الروح القدس، يمكن أنت بتحزن الروح القدس. عشان كده هو الكتاب كان كل شوية يقول لا تطفئوا الروح، لا تحزنوا الروح. وفي حتة تانية معلمنا بولس يقول امتلئوا بالروح. هو مهم جدا ان الانسان يمتلئ بالروح. اذا الانسان ما امتلاش بالروح هتبقى الحياة بتاعته مملة جدا، هيبقى الصوم بتاعه روتيني، الصلاة بتاعته روتينية، الخدمة بتاعته روتينية. لكن الإنسان الممتلئ بالروح، الإنسان الملتهب بالروح، الروح القدس تملي بيجدد الحياة بتاعته. الروح هو اللي هيبكتك على الخطية، الروح هو اللي هيديك النصرة على الخطية، الروح هو اللي هيديلك لذة التوبة وحلاوة التوبة، بحيث لما الإنسان يجي يصلي يقدر إن هو يتمتع بسكن الروح. الروح القدس اللي احنا خدناه في المعمودية هو اللي احنا بناخده في سلطان الحل والربط لما أبونا بيقرأ لي سر التحليل. نفس اللي بيحصل لي تجديد بيحصل لي تجديد مرة تانية، وبتتغفر لي الخطية مرة تانية، بس المعمودية مرة واحدة لأنها على مثال موت المسيح والقيامة بتاعته. لما يقول الكتاب ومتى جاء المعزي يبكت على خطية، يبقى الإنسان عمل خطية وعايز ينساها، والروح القدس يقول له خلي بالك في خطية، خلي بالك في خطية، خلي بالك في خطية. والروح القدس يشجع الإنسان إن هو يقدم التوبة، والروح القدس يشجع الإنسان إن هو يبعد عن الخطية، والروح القدس يخلي الإنسان يتأفف من الخطية، لدرجة في يوم من الأيام بقى يوصل إن الإنسان يكره الخطية. وإذا قدر الروح القدس يوصل مع الإنسان لكره الخطية، يبقى من الصعب جدا جدا إن الإنسان يقدر
إن هو يرجع للخطية مرة تانية. الروح القدس دخل جوانا، ويقول الكتاب أنتم هياكل الله والروح القدس ساكن فيكم. الروح القدس يخليك تملي تبقى عايش مش لحساب نفسك. الروح القدس ده روح سماوي، لو هو مش جواك تبص تلاقي نفسك عايز تعيش على مستوى الأرض. الروح القدس عايزك تعيش على مستوى السماء. إن كنتم قد قمتم مع المسيح فاطلبوا ما فوق حيث المسيح جالس عن يمين العظمة. اهتموا بما فوق لا بما على الأرض، لأنكم متم وحياتكم مستترة في المسيح. يخلي الإنسان الاشتياقات بتاعته موجودة كلها في السماء، لدرجة أن معلمنا بولس يقول كي يعيش الأحياء فيما بعد لا لأنفسهم بل للذي مات وقام من أجلهم، نتيجة أن هم خدوا الروح القدس. يا بخت الإنسان اللي عمل صداقة مع الروح القدس، لأن اللي عمل صداقة مع الروح القدس، الروح القدس دوت يسموه رفيق العمر كله. دخل جوه الإنسان من ساعة المعمودية ولا يفارق الإنسان على الإطلاق. مستحيل إن هو يسيبك. ممكن يحزن، ممكن ينطفي، لكن مش ممكن إن هو يسيب الإنسان. علشان كده هو رب المجد يسوع يقول متى جاء المعزي روح الحق فهو يشهد لي. خلي بالكوا لما جه المسيح كان بيشهد لله الآب، ولما جه الروح القدس كان بيشهد لرب المجد يسوع. والشهادة للمسيح هتعمل ايه يا روح القدس؟ هو رب المجد قال هو يعلمكم كل شيء ويذكركم بكل ما قلته لكم. عشان كده هو معلمنا بولس الرسول يقول لا يستطيع أحد أن يقول أن المسيح رب إلا بالروح القدس. يوم لما أنت تعتبر أن المسيح اللي جه الصلب عشانك هو دوت المسيح بتاع الرب، هو دوت الممسوح، هو دوت المسيح المنتصر، هو دوت المخلص اللي جاي يخلصني من الخطية بتاعتي، محدش يقدر يقولها غير بالروح القدس. الروح القدس هو غنى الكنيسة كلها، وهو قوة الكنيسة كلها، وهو فرح الكنيسة كلها. ومن غير الروح القدس تصبح الكنيسة محرومة من وجود الله، لأن الروح القدس هو الأقنوم الثالث في الثالوث القدوس. وكلمة أقنوم يعني شخص إلهي، شخص ممكن إن هو يفرح، ممكن إن هو يحزن، ممكن إن هو يحس بكل واحد حوالينا. عشان كده هو يقول لك روح القدس المعزي هو اللي بيعزيني. عند قسرة همومي في داخلي تعزياتك تلذذ نفسي. هو اللي بيعزي الراهب في القلاية، وهو لما الراهب يقعد يرتب بالمزامير تبص تلاقي الفرح الإلهي دخل جواه. ربنا يدينا كل نعمة وكل بركة، له المجد الدائم إلى الأبد آمين.